السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في اللانسر الشارك البازوكا الناكاماتشي 1200 واط. تمام، احنا فكنا اللانسر الشارك اهي، ادي الكاسيت بتاعها القديم. تمام، طبعا الكاسيت ده مفيهوش ارسات من ورا. ازاي يعني الكابلين دول لازم يخشوا في الكاسيت من الخلف هنا ورا. تمام، مفهوش. فاحنا هنركب ار-دي اللي هو ده، عشان الار-دي ده بياخد السلك بتاع السماعه يحوله ار-سي زي ما انتم شايفين، ويركب في الكابل اهو. يعني الضفيره بتاع العربيه هناخد منها سلكين الصوت من 4 على حسب ما انت عايز، او عايز تقسم صح تاخد خانتين. يعني ايه خانتين؟ يعني سماعتين، وتوصل الار-دي على الار-سي ده. وادي الصبايه اهي. الصبايه دي كويسه يا جماعه، خلي بالكم. زي الادريان 1300، فاكرينها؟ نفتح مع بعضنا الصبايه كده، نطلعها. صبايه ناكاماتشي 1200 واط. صبايه معقوله وجسمها صغير وقويه، مش وحشه، بتدي بس حلو عن تجربه يعني. تمام، ادي الصبايه اهي. انا زي ما اتفقت معاكم قبل كده، الحاجه الحلوه هي اللي بعمل لها فيديو، الوحشه مش بعمل لها نهائي فيديو. تمام، ادي الصبايه اهي. ولو في ماركه في حاجه نوع منها حلو ونوع منها وحش، بزاق الحلو بس برضو. اهي صبايه ناكاماتشي بعد ما طلعناها اهي، بتيجي بالجي ام بتاعها. الصبايه ناكاماتشي 1200 واط. ادي البورد اهي من ورا اهي. تمام، ادي البورد اهي، وادي وشها. بازوكا حلوة مش وحشة يا جماعة، خلي بالكم. تمام، وبعد ما ركبناها اهي الصباية، ركبنا الار-سي. هنا بتخلي الزرار ده على LBF عشان تدي بيز بس. الجنب التاني هتدي بيز وصوت، احنا مش عايزينها بيز وصوت. تمام، وركبنا الوصلات. نروح نشوف كده المفتاح اللي عملناه للبازوكا عشان نقفل ونفتح براحتنا في وقت، ما يبقاش مرتبط او ما نفتح الكاسيت وشغال. لا، بعد ما ركبنا الصبايه ناكاماتشي 1200 واط في اللانسر الشارك وعملنا مفتاح وركبنا ار-دي، معانا صاحب العربيه استاذ سيف. ايه الاخبار يا باشا؟ زي الفل يا باشا. ايه رايك في صوت الصبايه؟ لا زي الفل والله. تسلم ايدك. تمام، تسلم ايدك والله يا عم. والمفتاح ظبط الاداء؟ والله زي الفل. مبروك عليك. الله يخليك. ودي كانت الصبايه في اللانسر شارك ناكاماتشي 1200 واط. كان معكم محمد ADG.